كان يا ما كان في قرية صغيرة كان يعيش فيها شقيقان توأمان، وكان الشقيقان التوأمان يحبان بعضهما البعض كثيرا، وكانت العلاقة بينهما قوية جدا، وكان كل منهما يحترم الآخر، وكان أحدهما هو الأخ الأكبر، وكان شخصا ناجحا للغاية، وكان لديه كل شيء وكل ما يريده، الثروة وكل وسائل الراحة. ومن ناحية أخرى الأخ الأصغر لم يكن لديه أي ثروة، ولكن كان قد حصل على الاحترام والشرف، كان فقيرا بعض الشيء لكنه كان راضيا بحياته. كان كل الأخوين يعيشان حياتهما إلى أقصى وقت يمر، ومع مرور الوقت تقدم كلاهما في السن، ولم يبق أمامهما سوى وقت محدود في حياتهما بأكملها، وكان هذا هو الوقت الذي كانت فيه ظروف الأخوين متشابهة تقريبا، فقد حصل أحدهما على الكثير من الثروة، بينما الآخر لم يكن لديه الكثير من المال، ومع ذلك كانت حياتهما تسير بطريقة مماثلة. ثم بدأوا يدركون معنى إنجازاتهم، وبدأوا يفكرون في العمل الشاق الذي بذلوه طوال حياتهم، وقد كسبوا الكثير لأنفسهم، ولكن كل ذلك أصبح بلا معنى، مما جعلهم يشعرون بالأسى الشديد. وقبل إنهاء رحلتهم في الحياة أرادوا معرفة الإجابات على كل ما لديهم من أسئلة. في أحدى الأيام رأى صديق الأخ الأكبر أنه حزين جدا، سأله عن سبب حزنه. شارك الأخ الأكبر قصته كاملة مع صديقه. عند سماع ذلك قال صديق الأخ الأكبر إن هناك عجوزا حكيم يعيش في القرية المجاورة، يتجمع الناس حوله بحثا عن إجابات لأسئلتهم. يجب عليك الذهاب إلى هناك مهما كانت الأسئلة التي لديك، فستجد بالتأكيد إجاباتهم، فهو واسع المعرفة، وقد انتشرت شهرته على نطاق واسع، ويأتي الناس من أماكن بعيدة للحصول على إجابات لأسئلتهم. يجب عليك الذهاب إلى هناك وطرح أسئلتك. وصل الأخوين إلى العجوز الحكيم، وكانا حريصين جدا على معرفة إجابات أسئلتهما. عندما وصلوا إلى هناك رأى العجوز الحكيم الشيخين واقفين أمامه، فسألهم عن سبب زيارتهم. الأخ الأكبر قال: أيها الحكيم المبجل، أنا أريد أن أعرف إجابات أسئلتي. لدي أسئلة كثيرة في ذهني وأحتاج إلى إجاباتها. لقد سمعت أنك لا تترك أي شخص أبدا يذهب خالي الوفاض، فأنت تحل مشاكل الجميع وتبدد كل شكوكهم، ولهذا السبب جئنا إليك، ونحن نتمنى أن تزودنا أيضا بالإجابات على جميع أسئلتنا. عند سماع ذلك بدأ العجوز الحكيم يبتسم وقال: الوقت سيحدد ذلك إذا كان لدي إجابات لجميع أسئلتكم أم لا. فقط الوقت سيحدد ذلك، فيعتمد ذلك على سؤالكم، ولكني ليس لدي الوقت الكافي للإجابة على جميع أسئلتكم. إذا كان بإمكانكم تلخيص كل هذه الأسئلة وطرح سؤال واحد فقط، فيمكنني بالتأكيد الإجابة عليه ومساعدتكما. عند سماع كلمات العجوز الحكيم شعر كلاهما بالقلق الشديد، ولم يستطيعا فهم كيف يمكن تحويل كل هذه الأسئلة في حياتهما بأكملها إلى سؤال واحد فقط. ففكرا كلاهما بعمق، وفكروا لفترة طويلة. بعد ذلك ناقشه الأخ الأكبر فقال: أيها الفاضل، إن هذا لأمر غريب حقا. كيف يمكن تحويل جميع أسئلة حياتنا إلى سؤال واحد فقط؟ كيف يمكننا أن نسألك؟ قمنا بمحاولات عديدة وتحدثنا أيضا فيما بيننا، ولكن لم نتمكن من تحويل كل هذه الأسئلة في سؤال واحد. ولكن بعد مزيد من التفكير والتأمل أدركنا أنه تم منحنا فرصة لطرح سؤال واحد فقط بأي طريقة ممكنة، ولهذا السبب اتفقنا على دمج حياتنا في سؤال واحد. والآن
أريد أن أسألك هذا السؤال، هل لدي إذن؟ قال العجوز الحكيم: بالتأكيد يمكنك أن تسأل ما تريد أن تسأله. قال الأخ الأكبر: أيها الحكيم، نحن إخوة، وقد عشنا حياتنا في قناعة من ناحية، وقد جمعنا ثروة وفيرة وجميع وسائل الراحة في الحياة من ناحية أخرى، ولكن الآن حان الوقت لحياتنا، حيث يمكننا أن نصل إلى الموت في أي لحظة. ولكن الآن في أذهاننا هناك شيء غريب، وهو أننا نشعر أن كل ما اكتسبناه في الحياة وكل ما راكمناه هو هباء، كما لو أن هناك فراغاً في مكان ما في أعماق قلوبنا، مما يجعلنا نشعر أننا فقدنا شيئاً ما في حياتنا. ولكن ما هو؟ لا يمكننا أن نفهم ما جمعناه من ثروة ورخاء وشرف واحترام وجميع وسائل الراحة ستبقى جميعها هنا. فما فائدة هذه القيم التي عشنا من أجلها هذه الحياة؟ مهما جمعنا فلن يرافقنا كل ذلك، ثم كل شيء سينتهي هنا. لقد ضحينا بحياتنا من أجل قيمنا، وشكلنا علاقات قوية مبنية على مثلنا، ووضعنا حياتنا على المحك من أجلها، ونعتقد أن قيمنا العليا ستظل سليمة. ولكن عندما نظرنا إلى الوراء أدركنا أن القيم والمثل التي تركناها وراءنا كانت مجرد فكرة أنها ستبقى على قيد الحياة، فهي مثل التاج على رؤوسنا. فما الفائدة من مثل هذه القيم التي يمكن أن تتدمر بالكامل عندما يشاء الموت؟ ماذا لو لم نضطر إلى العمل بجد في حياتنا؟ كل ما حققناه أصبح بلا معنى، وفي هذه المرحلة من الحياة ندرك أننا لم نتمكن من التعرف على الحقيقة الحقيقية. وما هي تلك الحقيقة الحقيقية التي لا نعرفها بعد؟ ولكن حتى بدون معرفة هذه الحقيقة لا نريد أن نتخلى عن حياتنا. عندما نفكر في الأمر قلوبنا ترتجف من الخوف، نشعر بألم غريب في قلوبنا لا نعرف ما هو ولماذا هو، ولكننا نريد فقط أن نعرف ما إذا كانت تلك الحقيقة موجودة بالفعل أم أنها فراغ. يا أيها الحكيم المبجل، اليوم نحن أتينا إليك، هل ستقدم إجابات لأسئلتنا؟ سنطوي أيدينا أمامك ونسعى للحصول على إجابة لهذا السؤال. نريد أن نعرف كيف يجب أن تكون القيم العليا للشخص وأسلوب حياته، حتى نتمكن من التحرر من جميع الأسئلة، بحيث لا يكون هناك شك في أذهاننا بأننا تركنا هذا النقص في حياتنا. وقع العجوز الحكيم في تفكير عميق للحظة، فكر فيها طويلا، ثم بدأ في الإجابة: السؤال الحقيقي هو ما إذا كان يمكن احتضان الموت بسعادة حقا مع الكمال والرضا. إذا وجدت الإجابة الدقيقة على هذا السؤال تجد طريق حياتك، لأن الموت هو الوجه الآخر للحياة الذي يعلمك كيف تعيش، فهو يبين لنا طريقة العيش ولو للحظة واحدة. فكر للحظة أنك على قيد الحياة الآن، ولكن أنفاسك التي تتدفق ستصبح أنفاسك الأخيرة. ثم في تلك اللحظة الأخيرة ما الذي ستندم عليه؟ فكر للحظة في الاحتمالات، مثل أن تكون في ذهنك ندم لأنك لم تكمل تلك المهمة بعد، أو لم تصل إلى هدفك، أو لم تفي بوعد قطعته. ستتبادر إلى ذهنك عدة أسئلة من هذا القبيل، وهذه الأسئلة يظل هذا الألم يأكلنا مثل النمل الأبيض. حتى لو أكملت أيا من مهامك أو حققت هدفا حددته لنفسك، سيظل هناك دائما سؤال في ذهنك: هل كان الهدف الذي حددته حقيقيا أم كاذبا؟ هل كان هناك نعيم مطلق؟ بالتالي فإن نفس المهمة ونفس الهدف يسبب الألم في عقلك. ثم ينشأ سؤال آخر في أذهاننا: هل بسبب جهلنا اخترنا الهدف الخاطئ وبذلنا كل طاقتنا لتحقيقه؟ استثمرنا حياتنا كلها، وعندما علمنا أن الهدف لم يتحقق فإن الألم الذي ينشأ في العقل يصبح لا يطاق. فقط فكر للحظة أنك قد حددت هدفا في حياتك،
وأنك تمضي قدما في هذا الطريق لتحقيق هذا الهدف. وعندما تعرفت على الهدف الذي تريده، كنت تسعى لتحقيق الهدف الذي أردت تحقيقه، وبقيت في اتجاه آخر. عندما تصل إلى الجانب الآخر من حياتك، تدرك أن الهدف الذي أردنا تحقيقه موجود على الجانب الآخر من الحياة، ولم تنتبه إليه أبداً. كنت في هذا الظلام معتقداً أنه يجب عليك تحقيق هدفك، لذلك واصلت التحرك في اتجاهك بعيون مغلقة، معتقداً أنه ربما حيث ينتهي هذا الطريق ستجد فرصة هدفك هناك، ولكنك نسيت أن هذه هي الحياة، والجميع يعيش حياته، حتى الحيوانات تأكل وتشرب، تعمل بجد، تعتني بأسرتها وتحافظ على كرامتها. ولكن السؤال الأكبر هنا: ما الفرق بين هدف الحيوان وهدف الإنسان؟ الحيوان يريد فقط الحصول على ما يكفي من الطعام لملء معدته حتى يتمكن من عيش حياته بشكل مريح، يحب بناء أسرته، ويصبح ذلك هدف حياته. من ناحية أخرى، يعتقد الإنسان أنه يجب أن يجمع الثروة ويحترم الكرامة ويعيش في بيت طيب، وإذا أراد أن يفعل شيئاً أكثر من ذلك فإنه يعزز مكانته الاجتماعية. ولكن هل لاحظت التشابه بين أهداف الحيوان وأهداف الإنسان؟ فكلاهما يجب أن يعمل بجد لرعاية أسرته، ويجب على كل منهما أن يأكل لإشباع جوعه ويكسب الاحترام والشرف. لذلك عندما يكون كل الهدفين تقريبا نفس الشيء، فلماذا نحن البشر لدينا هذه الأنا بأننا متفوقون على الحيوانات؟ لماذا نعتبر أنفسنا في غطرستنا متفوقين على ذلك الحيوان؟ الجواب على ذلك بسيط ومباشر للغاية: الإنسان لديه وعي أعلى. هذا الوعي يجعله يدرك أن هناك فرقاً في الوعي بين الإنسان والحيوان. الحيوانات ليس لديها وعي، ولكن الإنسان لديه وعي على مستوى أعلى، وباستخدام هذا الوعي يمكنه الوصول إلى الله. لكننا نحن البشر نعيش فقط وفقاً لمعايير المجتمع، نستخدم وعينا فقط من أجل احترام الثروة ونكون صالحين في المجتمع. نستخدم هذا الوعي لأشياء تافهة، ولكن إذا أردنا يمكننا استخدام وعينا لقيادة الحياة نحو النعيم المطلق الذي سيجلب لنا متعة العيش. يمكننا تحقيق معرفة الكائن الأسمى، ولكن هذا الوعي بمرور الوقت يدمرنا تدريجيا دون إدراكنا. لذلك عندما تقترب لحظات الحياة النهائية ينشأ الألم في أذهاننا، ويكون هناك انزعاج يجعلنا ندرك أن كل ما حققناه في حياتنا هو مثل قطع الزجاج المكسور. هذا هو السبب في أنه عندما تصل لحظاتنا الأخيرة نعاني من آلام مختلفة، ولا يمكننا بلوغ الموت بالكمال، ومن ثم تصبح كل قيم المجتمع عبئاً علينا نتبعها بوعي ناقص، لأنها ليست بحثنا الخاص، بل هي مفروضة علينا من المجتمع. ولكن عندما نستخدم وعينا نفهمها جيداً، ولا تصبح عبئاً علينا، بل تخدمنا كاتجاه لحياتنا، توفر لنا مساراً. لذلك في حياة كل شخص يجب أن يكون هناك هدف لرفع مستوى وعيه. كل لحظة من الحياة يمكن أن نعيشها، كل لحظة يمكن أن نعيشها مع جوهر الوعي، نفهمها جيداً ونعرفها، لأننا ندرك أن حياتنا تنقسم إلى جانبين: سعادة وحزن. عندما نرتقي فوق الوعي ندرك أن كلا من السعادة والحزن جزء منا، ثم يكشف لنا وعي الإنسان أن هذه مجرد مواقف، وإذا لم يكن اليوم فسوف يمر غدا، وعندها لا يضطرب عقلنا أبدا. وبدلا من أن يتورط في السعادة والحزن يستطيع أن يعيش حياته بشكل مستقل. ثم ندرك أننا لسنا جزءا من هذه السعادة والحزن، وعندما ينشأ هذا الإدراك داخل الإنسان ينتهي السعي وراء الأهداف والتنافس إلى الأبد، وعندها يصبح هدف الحياة الوحيد هو الوعي الذاتي. لكن الإنسان الذي يبتعد عن الوعي الذاتي
حياته كحال الطين. طالما أن المنزل آمن، يشعر أن حياته مليئة بالسعادة ويعتبر نفسه الأفضل. ولكن بمجرد أن تضرب العاصفة المنزل، يتأكد أن هذا كان منزله الطيني الذي تحطم، ويفكر في نفسه أنه كان يشعر بالأمان والتميز في هذا البيت الطيني، ثم يدرك ذلك فيشعر بالندم ويبكي ويندب. ويدرك أيضاً أنه كان يعتبر حياته هي الأغلى. ولكن ما الفائدة من التوقف الآن وقد مر كل شيء بالفعل؟ لقد انزلق كل شيء ببساطة من بين يديه الآن، لذا استفد من أي وقت يبقى بين يديك في نهاية الحياة. ما فائدة الندم؟ لأنه مهما كان الوقت المتبقي لديك، يمكنك اختيار استخدامه بشكل جيد. كما يقولون: حيثما تستيقظ يأتي الصباح. لحظة واحدة تكفي لتحويل حياتك بأكملها. إذا استيقظ وعيك حتى في هذه اللحظة وتشعر بما هي الحياة ولماذا هي وما هو المعنى الحقيقي للحياة، ستفهم الحقيقة تماماً، ولهذا ستتحول حياتك كلها في هذه اللحظة. ومهما كانت الحياة المتبقية لديك، لن تندم على عيشها. عش حياتك بوعي كامل، لذا عش حياتك كما لو كان يومك الأخير. انتبه وافهم كل تصرف تقوم به. راقب الأفكار التي تنشأ بداخلك، راقب العواطف التي تنشأ بداخلك، وافهم تلك الأشياء التي ستؤدي إلى بداية جديدة في حياتك. شخص أيقظ وعيه سيجد كل يوم فريداً ومميزاً. كل صباح سيكون جديداً، وكل مساء سيكون غير عادي. تخيل لو شكلنا حياتنا بهذه الطريقة، كم ستتحول حياتنا، وستشرق لنا شمس جديدة كل يوم. لكننا كبشر نركض خلف الأشياء التافهة في حياتنا، نستمر في جمع الحصى والأحجار، نضع أهدافاً في حياتنا ليس لها معنى، نستمر في مطاردة الثروة والشهرة والسمعة التي ستتحول في يوم من الأيام إلى غبار، ثم تبدأ حياتنا تشعر بأنها بلا معنى. ولكن إذا كان عقلك مليئاً بالوعي، يمكنك الاستفادة من كل لحظة تعيشها إلى أقصى حد. ستكون كل لحظة في حياتك ذات قيمة، ولكن إذا لم يكن عقلك مليئاً بالوعي، فلن تكون حاضراً في تلك اللحظة. فكيف ستعيش تلك اللحظة؟ ما يحدث في تلك اللحظة قد لا تكون على علم به، وعندما يمر ذلك الحدث ستدركه وتلوم الظروف قائلاً: لقد وضعت أهدافاً جيدة وقيماً جيدة في حياتي، ولكنك نسيت أنه بمجرد تحديد الأهداف لا يمكنك أن تعيش حياة جيدة وسعيدة. علاوة على ذلك، لا يمكنك أن تتعلم كيف تعيش حياتك الحقيقية. هذا هو السؤال النهائي لعقولنا، السؤال الأخير في سن الشيخوخة. بعض الناس وجدوا الإجابة عليه، ولكن هل وجدتها؟ إذا كنت لا تزال واعياً وتعلمت أن تعيش حياتك بوعي، يمكنك أن تقود حياتك نحو نهاية مفرحة. يمكنك الاستمتاع بكل لحظة وكل ثانية من حياتك. ولكن إذا كنت لا تزال غير قادر على تحقيق الوعي في حياتك، ففي نهاية هذه الحياة لن تشعر إلا بالندم، ولن تفكر إلا في الوقت الذي أضعته. لقد قضيت الكثير من الوقت في النوم، في محادثات لا معنى لها، وستتبادر إلى ذهنك العديد من الأسئلة، وبعد ذلك لن يكون لديك سوى الندم بين يديك، لأن الوقت قد مضى بالفعل ولا يمكنك استرجاعه. عندما تفلت تلك اللحظة من بين يديك، ستفهم أهميتها الحقيقية، وستفكر في أن لديك لحظات قليلة فقط ستبكي، ولكن لن يصل شيء إلى يديك. وبهذه الكلمات اختتم العجوز الحكيم حديثه: كما ترى في الحياة وفي حياتك، تعلم أن تعيش حياتك بوعي. عش كل لحظة بسعادة، عش كما لو كانت هذه اللحظة هي الأخيرة.
إذا كان اليوم هو آخر يوم لك، فهذه اللحظة هي آخر لحظة لك فيها. كل ثانية ستكون جديدة ومميزة بالنسبة لك. نحن البشر نولد ونموت في كل لحظة، ولكننا نعيش حياتنا بالهموم ولا نختبر هذا الشيء أبداً، والسبب الوحيد لذلك هو وعينا في مستوى منخفض جداً، ويرتفع مستوى وعينا في اليوم الذي نموت فيه. هناك سؤال تود الإجابة عليه أيضاً، ويجب أن يكون هذا السؤال قد ظهر في ذهنك أيضاً، ولكن حتى الآن لابد أنك لم تجد الإجابة عليه، وحدث هذا منذ وقت طويل. نتمنى لك حياة أفضل يوم بعد يوم.